يا خشوم طويق يا وادي ثمامة، يا صحاري نجد وقليم اليمامة، يا عنا قلب المعنى يوم غنى جمع أفكاره ورتبها أمامه، حارت بيوته تخير وين يبدأ كل مبدأ فيه تاريخ وعلامة. يا خشوم طويق يا حضن قصراها كل تاريخ مكانك فيه هامة، في مصب طويق تاريخ مسطر في جبين المجد للتاريخ شامة، قرقرة اسم مضى ذكره مخلد ويوم سموها ضرما عز وكرامة، ما سكنها غير شغموم مجرب اسأل التاريخ عن سيرة ثمامة، يوم ناصر دعوة الله واحتماها واقطع الحنطة عن الشرك ونظامه، وكم ذكرها شاعر أقفى زمانه من خشوم طويق بأشعاره علامة، عمرو بن كلثوم علق له قصيدة من قبل بعثة نبي الله كلامه، شبهه بسيوف هند مصلتينا لمعته تجلى عن خشومه ظلامه، ثم زهير بن أبي سلمى ذكرها يمدح قروم لهم فعل وقامه، يمدح اللي أصلحوا داحس وغبرة أطفوا حروب تسعرها ضرامة، ثم تأبط شرا المشهور صيته قد ذكرها في قصيده من تهامه، والسليك انشد قصيده وانتخاها يرثي النحام من فقده الجامه، وهيض الأعشى عرفت اليوم تيا هلت دموعه على شوفة خيامه، والحطيئة من قصيد له تمثل ذكر بذي قرقرة خلق ولامه، ومالك بن الريب يشكي البعد منها ما لحق مالك على شعره ملامه، ومن جرير إلى الوليد اسند قصيده صدرها في جو هيضته حمامه، ثم ثنى القول بأبيات جديدة لذكر أطلالها تله غرامه، والقشيري مبعد بحرب وتمثل ذكر يوم بقرقرة جدد هيامه، وللعرب أيام ذو الرمة ذكرها كن يوم بقرقرة يوم الرغامة، وصيت يحيى ابن طالب شاع فيها من كرم يمناه ثقل الدين ضامه، انتحى عنها ورا طهران وابعد تذبح اللي يسمعه حنة رزامه، قام ينعاها وينخاها قصيده يبي ريح غبارها لقبل جهامه، وبالمعاجم سيبويه اسهب بوزنه يوزن الكلمة مثل وزنة جرامه، ومعجم البلدان صورها بوقته من قرا وصفه تصورها أمامه، جزء من تاريخها ماضي زمنها يجذب المهتم ويزيد اهتمامه، دولة آل سعود في شبه الجزيرة من 3 قرون عدل واستقامة، قامت الأولى على الدين المنزل حاربت زيف الجهالة بالصرامة، قام معها الشيخ بالدعوة إلى الله ناصره أول مؤسس للإمامة، الإمام اللي بنى الدولة الحالة وضرما في وقتها عون ودعامة، أخلص البيعة على الله واحتموها من بغى الدنيا في مكسبها السلامة، يوم ساق المعتدي جيشه عليهم بعض الأريامات جر للندامة، ارتكوا لف نخيل في الحوامي ما نفع من ساقهم عضة بهامة، ويوم جوها الترك بجيوش تهول ارتكوا للترك ما فيهم رخامة، أرسل التركي مناديبه لأهلها وارسلوا بارود مسرور بخامة، مرحبا بالموت دون الدين والعرض حنها للماقف إليه أظلم كتامة، باعوا الدنيا على الله واتركوها الثمانية للثمن يوم القيامة، احتموها مع حواميها وشدوا لا تهدم منه قامه قامه، واحتموها مع نخلها في قلوبه حمله البارود والدرجه صرامه، بالسيوف وبالخناجر والفتايل والرعد والبرق ركب في غمامه، والسيول بدمها شالت غثاها ولا ذكر درواز فيها ردامه، والمدافع ضربها حامي عليهم
والقذايف كأنها بيضة نعامة، ولا ذكر برج تزعزع عن محله، شامخ في موقفه تحته هدامة. والأمير سعود مع تركي وفيصل مع هل المحمل مواقفهم قرامة، احتموا في الفرغ من دون المحارم، وقفوا له موقف كله شهامة. وارتكه للخرج للحامي الجنوبي، والمنايا طيرها كثر حيامه، يا جبرهم في مواقيف عظيمة. شيب المولود ما حصل فطامه، جعل رجل باع روحه في حماها، جعل صال النار ما يحرق عظامه. ومرت شهورا على العارض قليلة، يشكي العارض على تهامه ظلامه، الظلام اللي بفضل الله مبطى، أبلج بنور تجلى في عتامه. قام تركي وانتوى الحكم ونصاها، راعى الأجرب انتهض يبي الزعامة، ما تذكر في الديار إلا الحمادة، ساقته رجله على رفعة مقامه. أم فيصل في حواميها صباها، وقبلهم الوقف موقف طعامه، أنت خديره وأهلها يوم جاها، وبايعوا له في القصر حكمه إمامه. ما قف الديره وأهلها ما تبدل، ما قف يفرض على الكل احترامه. جددوا ما كان منهم عام الأول، ما يحكم الدار بإذن الله فدامه. وابتدوا بالحامية ثم صرموها، المبصل خالطة لون السحامة، وكل حامية بها جيش يذكر، صارت قبور لحدها في ركامه. وقام ملك استعاد الملك الأول، أفطر بحكمه ولا طول صيامه. وما نسى فيصل عقب تركي فعلهم، والحكم في كفها اليمنى اخطامه. ديرة الفزعات يا ديرة خوالي، ما تهنى من غزاها في منامه. وشام عارض نجد من عقبه وعيا، ما رضى العارض على حكمه بلامه. ويسر المعبود كل امر تعسر، جاله معزي على اشداد ومسامه. عقب ما صلى الفجر أورد وهلل، صبح المصمك قبل يسفر ظلامه. ضربته بالرمح مخطة يوم صوب، دم راعيها انتثر فوقه رشامه. واسترد الملك برجال تنومس، الرجال اللي على غاية مرامه. وبايعوا له بيعة كانت الجدة، والتأم جرح الوطن يوم التئامه. وما نسى ديره فيها ريح فيصل، ريح جده خالطه ريحة عمامه. وصله معزي يبي وصل الفيصل، يا عمود الدار ستره يا طمامه. وقبل وصله وصل ابوه فيه بشر، ابشر بحر تعلى فوق هامه. امتلك شبه الجزيرة واحتماها، وكل أهل ديره لهم فعل وقامه. والقبايل والحمايل ما تخلت، ستر من خضب على كفه وشامه. فعل ابو تركي تجسد في عياله، هم أساس المجد هم ذروة سنامه. يا هل الديره سندها يا ذراها، سعد من صرتوا على الدنيا حزامه. ما يعز الدار إلا من نزلها، وقدرها حطه على راسه عمامه. شيف الخاطر وبلساني نظمته، جزء من تاريخ وابعدنا الثامه. تمعنا القاف والسرد اختصرته، سيرة التاريخ قيمة مستدامة. ما يلم أطرافها نظم القصايد، تقصر بيوت القصايد عن تمامه. والختام اختم بذكر الله وحده، أطلبه وحده يجنبني حرامه. والصلاة أزكى على اللي شاع ذكره، عد من صلى ورا البيت ومقامه. عبد المحسن بن محمد القباني. إهداء للوطن بمناسبة وضع حجر الأساس لمشروع القدية من قبل خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله ورعاه.